غير كلامي ولا غير كلامي. خلاص؟ وبعد الانتخابات انا اتهمت نفسي بالانتخابات، بعد الانتخابات الذكر اللي قطع اليافطه هعلقه من الشارع. الحمد لله بيدينا قوه وحصانه نفعص اي حد في مصر مش بيحتلنا. الحمد لله بيدينا قوه وحصانه نفعص اي حد في مصر مش بيحتلنا. الحمد لله بيدينا قوه وحصانه نفعص اي حد في مصر مش بيحتلنا. انتوا عارفين ان معظم ده لو ما كانش كل النخبه غشوا يا بابا. انا لازم لمصر ولا بلاد عيب لعيبه دول ولا الكلام ده كله. يلا بنستموت ده حقنا، بنستموت على توزيع الورق فقط لا غير. ولا تقول لحد اللي يقول لك مش هتنتخب احمد مرتضى منصور كله شكر. خلاص؟ اللي يقول لك يديني فلوس عشان انتخب احمد مرتضى منصور، يديني فلوس عشان انتخب احمد مرتضى منصور، قول له اسمعوني. انا بحترم الناس المحترمه احترمه، اللي مش هحترم هفعص. وانا بقولها يا باشا بتسجل وبتصور. ايوه يا باشا. انا كنت دخر انا وابويا وقت ما كانت الدكوره لسه في بيوتهم. الدكوره لما طلعوا عملوا ثوره راحوا امك حصل صوت في محل الشركوشر. انا انضف من اي حد مزور ولا وسخ ولا خلاص. الناس دي كلها كنا بنروح نتعشى مع بعض وبنقعد مع بعض وبنتصاحب على بعض. انا لازم في فكر جديد بس مش بتاع جمال.